هاي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ولا فلوق جديد ان شاء الله. انا فرحانه بزاف حيت غنصور باسكو فريمون تحت انني نصور لكم الروتينات جو سي كو كتحماقوا عليهم وكيعجبوكم بزاف. واخا صراحه غبرت قبل من اخر فيديو اون بون سيمين بور لا سامبل غيزون سي الخدمه. هذا لو موا هذا فريمون ولا لا ديرنيير سيمين سورتو كانت عندي ترو شارجي دونك جو بوفي با انني نيكيليبري ما بين يوتيوب والخدمه. Mais c'est pas grave, دائما يوتيوب كيغلب، دائما لا باسيون كتغلب. دونك جو سوي دو روتور، واليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم النهار ديالي كامل كالعاده كما كتبغيو. جو سي كتحماقوا على الروتينات وعلى الفلوغات ديال كدوزو معايا النهار كامل، سورتو الا كانوا فيهم وصفات. حاجه اللي غادي نديروها اليوم ان شاء الله. شكرا على الدعم ديالكم وعلى المسانده وعلى لو بارطاج وعلى لو سوتيان وعلى اي حاجه زوينه كتقدموها ليا في هذه القناه. انا فرحانه بكم وكنشكركم بزاف. دونك اليوم ان شاء الله غادي ندوزو نهار كامل مع بعضياتنا. غادي نشوفوا شنو غادي نديروا في هذا النهار الزويون. اولا لا سيمين ديرنيير فين كنت فريمون بريز وداكشي مسكينه ماما جابت اون فام دو ميناج للدار فريمون خملوها ليا دو ا زد. سي تو باس بار لا غرو بيزو ليك وكنبغيك بزاف بزاف فريمون نقيه. ولكن ابري الويكاند فاش مشات ماما هي فاش علقنا لي ريدو وداكشي من بعد بحال هملت الدار شي شويه باسكو فريمون كنت خايده مع الخدمه بزاف اي جو بوفي با انني نكون هكا كنجمع. هي كنجمع ولكن ماشي داك الجميع اللي كنبغي انا واللي كنرتاح ليه فريمون انا. دونك غادي نجمعوا الدار اونصومبل وغادي المهم ما عرفتش شنو غنديروا. المهم اليوم لو فيت ديالي قبل ما نعس البارح قلت اليوم ان شاء الله غادي نرتب كلشي باسكو واخا جات عندي فام الميناج وكانت معايا ماما ما كيعرفوش يردوا كل حاجه بلاصتها، فهمتوا. دونك بحال دابا الفوطات ما داروهمش ليا بلاصتهم، شي حوايج كيتعلقوا طوبهم ليا. دونك انا خصني ندير دوك لي روتوش موراهم ما درتهمش. مي اليوم قلت ان شاء الله كلشي غادي نردو بلاصتهم، ساكن هما بحال كيمسحوا الغبره ولا هذا. المهم ما قدرتش نعاونهم صراحه هاد السيمين هادي باسكو كان عندي عذر. الوغ قبل ما نبداو هاد الفلوق هذا غادي نبارطاجي معكم واحد الحويجات اللي وصلوني من عند واحد لو سيت اللي سميتو كوي. دونك تواصلوا معايا وقالوا لي نصيفطوا لك هكا دي حويجات اللي غادي نختارهم انا ونشوفوا لا كاليتي. انا اللي كيعجبني صراحه في هاد لي سيت ازياتيك سي كيخليو لك لا ليبرتي دو سيكسبريمي واش زوين واش ما زوينش، واش تقولي الراي ديالك الصريح فريمون ما كتزيدي ما كتنقصي. سو جونغ دو كولابوراسيون كيعجبوني كيخليو لك الحريه واي حاجه زعما بغيتي تقوليها على لارتيكل ديالهم كتقوليها. دونك تي با اوبجي انك تقولي واو زوين، حاجه اللي كيديروها بزاف سورتو هنايا في المغرب. اي سي لا رازون اللي كتخليني نرفوزي بزاف ديال لي كولابوراسيون. المهم انا وصلوني لي زارتيكل وديجا حليتهم مي غادي نعاود نبارطاجيهم معكم. اول حاجه غادي نبداو بها هو هذا لو ساك هذا. فوالا دونك جا فريمون بيان امبالي فهاد الخنيشه هادي بحال هكا واحد لوندي. دونك هاد لو ساك جو بونس كو غادي يدير لكم ان بتي رابيل بلي ساك ديال فيكتوريا سيكريت باسكو فيه هاد لا كولور بينك ومكتوبه فيه نيت بينك ورائع بزاف. الوغ هذا خديتو سورتو بور سبور بور البحر. غنقول لكم علاش البحر بور لو فواياج سورتو هكا نهزو معايا. دونك فاش كتكوني غادا ديري لي برودوي ديالك البيجاما ديالك شي ويكاند هكا عند لي بارون. فيه اوسي هاد السميطه هادي اللي كتجي معاه فوالا. دونك كتزيدي وكتنقصي فيها بيان سور اللي كتعلق هنايا في الجليبات. الوغ هذا الجيب الاول. الوغ الجيب الثاني اللي عجبني فيه بزاف شوفوا كي داير من الداخل سي كو فيه البلاستيك. دوكو الا كنتو هكا في البحر بغيتو تحيدوا المايو ديالكم ولا عندكم مثلا في لاصال في لابيسين حويجات ديالكم ديال ناتاسيون فاسكيل ولا هذا كتخشيوهم هنايا. سي اون تري بون ايدي ولا كاليتي ديالو زوينه التيشي ديالو زوين. الوغ فيه بوشيت وحده اخرى هنايا في الجلد وهاد لا بوشيت هادي فريمون داخله حتى للداخل فوالا حتى لهنا. فوالا دونك المهم انا عجبني بزاف. كاين في هاد لا كولور هادي وكاين في لو نوار وفيه اون بتيت بوشيت هنايا كديروا التليفون ديالكم ولا شي سناك ديالكم ولا شي حاجه. اي فريمون سي اون تري بون افير. غنوريكم كيفاش كيمشي هكا في البحر في الفواياج في كلشي فريمون رائع بزاف. ولو بري ديالو كان زعما ابوردابل زوين بارابور لا كاليتي ديالو.
دونك فوالا غادي تشوف هذا اللون هذا، وكما قلت لكم فيه دو كولور، فيه لو روز وفيه لو نوار. خديت هاد لا فيست هادي ديال قطيفه. دونك كتعرفوا ان قطيفه دابا ولات شويه دارجه على الموضه. فوالا كيفاش كتجي، هي كتجي شي شويه لارج، دونك كتلبسوا معاها ان ديباردور مثلا من التحت. انا جو سي با كنقول لكم غير انا كيفاش تخيلتها في اللبسه. دوت فاصون هادشي كامل غادي نلبسو لكم، غتشوفوه كيفاش جا. ولي مونش ديالها كيجيو هكا واسعين، ستيل شويه هكا، كيف غنشرح لكم، فريمون مرخي. فوالا هكا لي مونش ديالها راه طويلين باش كيجيو هكا ستيل في اللبسه ديالهم. اي هذه خديت فيها لا طاي اس، وانا غالبا كنلبس لا طاي اس، اي فريمون جاتني زوينه بزاف. الوغ بور لي زارتيكل كيديروهم لكم هكا بحال لي صاك هادو. غادي دابا غادي نحلو. الوغ خديت هاد لارتيكل، غادي تشوفوني كناخذ دي زارتيكل شي شويه صافيين من بعد غادي تعرفوا علاش ان شاء الله. الوغ فرانشمون بلا زياده بلا نقصان، لا كاليتي ديالهم جاتني بحال لا كاليتي ديال لو ديرني سيت اللي كنت بارطاجيت معكم. زوين زوين. هذا فوالا كيجي كله ترانسبارون افيك هكا هادوك ليفي اسبرو. فوالا الوغ هاد الدويرات اللي فيه بالموبرا، و سي اون دونتيل هكا في لو بلون. بيان سور غادي تلبسوا معاها من التحت شي ديباردور في لو بلون، ولا شي كروب توب في لو بلون، ولا شي حاجه. المهم كل واحد والستيل ديالو، كل واحد كيفاش كيبغي يلبسو. الوغ لي مونش فوالا دايرين بهذا لو ستيل هكا، فريمون عجبني بزاف. وهنايا فيه واحد السير اللي كتشدوه جهه لو كول ديالكم. فوالا الوغ هذا فريمون في اللبسه جا رائع بزاف وعجبني وجا تري كلاس. جو سي كو غتحقروه هكا في الشوفه، مي انا فاش شفت لو ماكان كيفاش لابساه، دونك تخيلت راسي كيفاش غادي نسقو. ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم هادشي كامل فاش غادي نلبسو. اي هذا فريمون كان واحد لو بري ناقص بزاف بزاف بزاف. الوغ لو ديرني ارتيكل اللي خديت سي ان مايو دو بان. مايو اللي خديت بحال هكا، اللي ترو سامبل، غير بلو بلون و لو بلو سيل. هاد لا كولور هادي كنت فريمون باغاها، كتجي مع البحر وداكشي. ولو ستيل ديالو ها هو كيفاش كيجي، كتجي غير جديده وحده هي اللي. الوغ هاد الحوايج كاملين بيان سور غادي تلقاو لو ليان ديالهم اون بار دانفو. غادي نخلي لكم لو كود برومو، سورتو ما تنساوش انكم تابليكيوه. وفوالا اللي غادي ننصحكم به انا فريمون لو كود كور ديالي في هاد لي زاشا كاملين سي هاد السويك هذا رائع بزاف. وجو سيغتين كو غينفعني باسكو انا من النوع اللي كنسافر بزاف، دونك الويكاند غالبا ما كندوزوش في الدار. المهم كل مره فين كنمشيو ديما كيخصني شي حاجه بحال هكا، بحال التقاده هادي، لي بيجاما ديالنا، لي سو فيتمون وهكا لي برودوي اللي غادي نحتاجو. اي جو بونس هذا زوين، وحتى لو ستيل ديالو فريمون زوين. فوالا هادشي اللي كاين. كما سبق قلت لكم ما تنساوش فريمون تابليكيو لو كود برومو مع حد لي بروموسيون في اخر السنه. هاد الحويجات هادو تقريبا وصلوني في ظرف 3 ديال الاسابيع، فريمون 3 ديال الاسابيع. جو ماتوندي انهم يوصلوا شي شويه معطلين باسكو راكم عارفين لازي سي ان بو لوان و سا برون دو طون بور لا ليفريزون. ولا كاليتي ديال لي سيت ازياتيك فريمون غاداو كديفلوبا، وغاداو بحال كتهرج شي شويه دوك لي كروند مارك، باسكو كتلقاي لا ميم كاليتي ولو بري فريمون ناقص، وكتقولي علاش غادي نمشي نحط انا فلوسي في واحد الحاجه اللي عارفاها غادي نقدر نشريها رخيصه. دو توت فاصون لو كود برومو ما تنساوش تابليكيوه. هاد الروينه هادي اللي درت هنا باسكو فريمون فاش كنوريكم لي زاشا ديالي ما عندي هادشي مرون، ونمشيو نبداو لا جورني ديالنا انصامبل. ليتس جو. المهم شوفوا الروينه اللي عندي فريمون هنايا، باسكو فريمون حتى شي حاجه ما مستفه كما سبق قلت لكم. المهم ماما كانت بدات كتحط فريمون دونك ما غاديش يعرفوا فريمون ما غاديش يعرفوا كل واحد كيفاش كيستف داكشي. دونك هما مسحوا غير الغبره وحطوا هادشي، مي انا ديكو خصني نستف هادشي كامل. دونك غادي نبداو ان شاء الله انصامبل و ليتس جو.
المرايه هذه صراحه ما عجبانيش لا كولور ديالها في لو بيج، الوغ كو لي ميبل اللي عندي انا في لا شامبر كوشي كيما شفتوا لا كومود وكلشي عندي في لو بلون. دوكو جي ديسيدي انني نصبغها بالابيض. اي بويسكو اللور ما كتحلش، شوفوا كي دايره باسكو فيها بحال واحد الورقه هكا مغلفاها كامله. دونك سا سرا با بوسيبل انني نحيد الميغوار بوحدو ونخلي لو كادر بوحدو. دونك السوليوشن اللي لقيت انني غادي ندير هاد الوريقات هادو هكا، دونك نخشيهم في الجناب باش منين نجي نصبغها ما تبقاش ليا المرايه على هذا الشكل. المهم انا جيت للبالكون غنسمع شي شويه صداع باسكو راكم عارفين الزنقه باش نصبغ تو سامبلومون المرايه. واخا ما كملتهاش حتى لتحت قلت زعما بعدا نجرب الفوق وغادي نصبغها بهاد لا بومب هادي. الوغ هادو كنت سولتوني عليهم، كنت صبغتها بالدوغي واحد لي زاكسيسوار ديال لو سيجور كنشريهم تو سامبلومون من عند كلوغري كيتباعوا 20 درهم 25 درهم على حساب لا مارك. ندير لكم واحد الزريبيات مشهورين باسكو كانت صبناتهم لا فان دو ميناج فاش كانت جات عندي وكانت الشتا والبرد وداكشي ودوكو ما فريمون ما نشفوش مزيان. دونك هاشاك فوا راني كنقلب فيهم وقبيله عاودت نشرتهم على هاد الجهه هادي باسكو شفت الشمس. دونك اسبيرون انهم ينشفوا. كوزينه مازال مرونه مازال كاع ما بديتها، قلت زعما نصبغ المرايه باش تنشف هكا دغيا. دونك خليكم معايا. غنشرح لكم شنو وقع. حيت هذا النهار هذا اللي كنصور لكم دابا فيه هذا الفيديو هذه نهار مختلف وبعيد كل البعد على اخر مره شفتوني فيه. سي جوست باغ كونسيدونس لقيت راسي لابسه نفس البيجامه. Alors ce qui s'est passé, je sais pas واش تصورات ديك اللقطه ولا ما تصوراتش باسكو جي توجور با فيريفي ديك الكارت ميموار شنو فيها. المهم اخر لحظه صورت لكم جو بونس هي فاش كنت كنوريكم الريزولطا ديال المرايه كيفاش جاو داكشي. ولو مومون اللي انا ساليت يلاه غادي نحبس لا فيديو وليت تقلب لا كاميرا وخسرت ليا لافيشور. وما تخيلوش شحال تفقست وشحال خسرت ليا المورال داك النهار باسكو ابار كل الكاميرا غاليه وداكشي سي واحد لو كادو اللي عزيز عليا وجاو من واحد الشخص اللي عزيز بزاف وفريمون بقى فيا الحال بزاف واخا جو سي كو غادي تقاد. بون مشيت للمكنات هنايا عند واحد كيقاد لي كاميرا وداكشي مالوغوزمون مابقاش لافيشور ديالها. دونك قال لي حتى لراس العام دونك حتى جونفي عاد غادي يجيبها. مشينا الرباط نون بلو دونك خصني نمشي لكازا وما عنديش صراحه الوقت نهائيا هذا الشهر هذا. عندي بزاف ديال الحوايج اللي خصني نقضيهم دونك جي ليسي طومبي ان شاء الله حتى نسالي ليها وعاد نقادها. دو توت فاصون غادي تشوفوا لا كاليتي غادي تكون تبدلات. دابا كنفلوغي لكم بالتليفون ديالي تو سامبلومون. فريمون جيسبر ان لا كاليتي تكون زوينه. الا ما درتش هكا كنقول غادي نغبر عليكم حتى العام الجاي يعني حتى جونفي ان شاء الله عاد نبدا التصوير. انا ما بغيت الصراحه توحشت نصور صافي بلوس كون سيمين وانا ما فلوغيتش. فريمون سا مونك اني نصور سا مونك اني نقرا التعليق ديالكم اني نحط فيديو. دونك لا بروميير بارتي راه ديجا مصوره مازال ما شفت كاع كارت ميموار مازال ما مونطيت ما حتى شي حاجه. توت فاصون نتوما تكونوا ديجا شفتوها في هذا لو فلوغ هذا. دونك فوالا جيسبر ان هاد لا كاليتي ديال هذا الفيديو هذا ما تعلمكشكم شي شويه. اليوم ان شاء الله فاش فقت قلت غادي ندير دي بيتي بان شوكولا وغادي نبارطاجيهم معكم باسكو وصفه اللي ساهله ماهله ما فيها كاع تماره. اي وحده فريمون كتشوفني تقدر دير هاد الوصفه هادي. كنتي كتعرفي داكشي ديال لا كويزين ما كنتيش كتعرفي فريمون سي تري سامبل و سي سوبر بون. سون تاردي غادي نتلاقاو في لا كويزين واخا فريمون عندي لا كويزين مرونه غادي نحاول نجمعها ونبداو لا روسيت ديالنا ديال بان شوكولا. روسيت واعره بزاف وسهله وصدقوني انكم تجربوها غادي تصدق 100%. دونك سون تاردي ليتس جو. رجعت معكم من لا كويزين. لا غير بلون كيبان شويه داكشي مقاد ولكن كلشي هنايا. بون نوريكم. المهم دونك جينا لا كويزين ان شاء الله. اول حاجه غادي نبدا بها سيكو غادي نبدا بلي بيتي بان شوكولا. غادي نبارطاجي معكم لا روسيت باسكو غادي نخليهم شي شويه يرتاحوا عاد باش نطيبهم ولو طون نخليهم يرتاحوا هي فين غادي نجمعوا اونصومبل لا كويزين. دونك سون تاردي نمشيو نبداو.
Alors, pour les ingrédients ديال هذا le pain au chocolat, ils sont très simples. Donc غادي نحتاجوا لا بات فويتي، انا كنشريها واجده من لي غروند سورفاس. دونك هذه خديتها من المرجان، كتلقاوها كونجلي. دونك انا جبتها البارح باش ديكونجلي ليا، باسكو كنت عواله نديرهم اليوم. ثاني حاجه غادي نحتاجوا هما هاد لي باتون دو شوكولا. دونك دائما كنختار لا مارك ايغبيل، باسكو هي اللي كيجي لي الشوكولا ديالها زوين وريش. دونك هما كيفاش كيجيو، هادو اللي كيكونوا في لي بتي بان شوكولا. واخر حاجه هي الماء. دونك اول حاجه غادي نديرو هي غادي ناخذوا لا بات فويتي ديالنا. الوغ هادي غادي نقسمها على زوج. فوالا غادي نبداو بهاد الطريف هذا. غادي ناخذوا لي باطوني دو شوكولا، نديرو وحده هكا وحده هكا ونقطعو. ونكملو بنفس الطريقه. المهم على حسب نتوما الحجم اللي غادي تبغيو ديروا، واش كبار واش صغار. هانتوما غتشوفوا الحجم اللي غادي يعطيني هذا. فوالا دونك قبل ما نلويوه باش يشدوا لينا راسهم هاد لي باطوني الشوكولا غنديروا شويه ديال الماء، غير شويه ماشي بزاف. الوغ هادو سو سون دي بتي بان اللي كيجيو صغيورين وطويولين. هانتوما غتشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي. صافي هنا غنبدا نلوي. على هاد الشكل هذا. فوالا دونك داك الشوكولا كيجي هكا باين من الجناب. دونك غادي نكمل العمليه ديالي بوغ هاد لي بتي بان ديالي كاملين ونرجع معكم. الوغ فوالا لي شيري، هما لي بتي بان او شوكولا ديالي واجدين. دونك فوالا كيجيو على هاد القياس هذا صغيورين حلوين في الشوفه. دونك دابا غادي نديرهم فواحد البلاصه اللي تكون شي شويه سخينه، ماشي بارده وماشي سخونه. دونك غادي نخشيهم غير في الفران، ما غنشعل لا فران لا والو، بما هكا يشدوا في راسهم ويطلقوا وديك العجينه تطلق شي شويه لو طون اللي نجمع الكوزينه، وعاد ابخي ندخل نطيبهم. المهم انا بديت كنجمع لا كويزين ونسيت الفلوق، طلقت القران اونتر طون. دونك خليكم معايا نجمع هاد الروينه اللي كتبان لكم هنايا. ساليت الجميع ديال الكوزينه. غادي نبداو نوجدوا الغديوه ديالنا. الوغ هنا عندي قطعات ديال لادان رقدتهم توتالوغ في الحامض والماء باش تحيد منهم شويه ديك الزفوريه. راكم عارفين لادان فيه ديك الريحه ديال الزفوريه. علاش مش انا العشق ديالي فاش كتدخل ليا الشمس للدار. الوغ قلت لكم غادي نوجدوا الغدا. عرفتي هاد المونيكا هاد المونيكا كانت شراتها ليا ماما شحال هادي، كان فيها بورت كلي لاصق من هنا. وديك النهار فاش جات هي ولا فان دمناش خملوا لي الدار وداكشي، لقاتها مع الكتوبه ديالي ديال لي زيتود سوبيريور ديالي، باسكو دايرهم كاملين في واحد الكارطونه. وجبدات بدات كتحيد داكشي اللي ما عندي بغارات وداكشي، ولقاتها قالت لي خليها معلقه تما ذكرى، خليتها انا مسكينه. الوغ قلت لكم غادي نوجدوا الغديوه ديالنا. دونك غادي ندير واحد لو بلا كي تري سامبل صراحه. فاش كنحير وما كنعرفش شنو ندير كندير هاد لو بلا هذا في لو فور. دونك غادي نديرو قطعه ديال لادان بطاطا وبصيله والزعتر وازير، واحد الطبق اكثر من رائع فريمون. غير جربوه وردوا عليا الخبر. كرمي كلشي في خطره واحده وكتجيني سهله ولذيذه لذيذه لذيذه بزاف بزاف بزاف. دونك خليكم معايا باش نوجدوها اونصومبل، انا استمتع بالشمس. الوغ هنايا في واحد لو بلا كيدخل لو فور غندير شويه ديال الزيت العاديه، شويه ديال الزيت البلديه، وغنجيب هاد البصله اللي سلوت هي اول حاجه كنفرشها لتحت باش كتطلق ليا داك الماء ديالها. هنا غنزيدها شويه الملحه، شويه ديال البزار،
فوالا انا غناخذ واحد لو بول وغادي ناخذ كميه ديال البطاطا اللي غادي تقدني. غادي نحاول نقطعها هكا دي بتي مورسو، المهم نتوما على حسب دي رونديل ولا دومي رونديل ولا دي كوب. المهم انا كنحاول نقطعها شي شويه صغيره. دابا هنا غنزيد عليه لا داند اللي ديجا غسلت. بالنسبه للتوابل غندير شويه الملحه، بزار، كينجبير، شويه ديال ازير. انا ما عنديش ازير فري دونك كندير غير هذا اللي يابس. غنزيد واحد شويه ديال لا موطارد، فوالا قلت هكا كيجي زوين مع لا داند ولا مع الدجاج. واخر حاجه نزيدها هو شويه ديال الزعتر. فريمون هاد النسمه ديال الزعتر مع ازير كتجي رائعه بزاف. دونك غادي نزيد شويه ديال الزويته بلديه باش تخلط لي هادشي صافي، ونمزج كاع المكونات مع بعضياتهم صافي. وغادي نكب هادشي كامل فوق البصيله. فوالا رابيد وبنينه وزوينه، فريمون زوينه، كتجي لذيذه بزاف. دونك انا درت اون بيتيت كونتيتي باسكو ني جوست دو بيرسون وصحه وراحه. دونك دابا غادي نخشيها في الفران. مي قبل ما نخشيها في الفران غادي نجبد لي كروسون شوكولا ديالي ونشوفوا كيفاش جاو. اي فوالا ها هما لي بسي بون شوكولا ديالي وجدوا. شوفوا كيف كيجيو، هادي كيجيو فريمون رائعين من الداخل هكا مقرمشين، كيجيو فويتي. بسم الله. لذاذين بزاف بزاف بزاف. انا نجربوهم علاش نمو باسكو ماشي شي وصفه اللي كديروا فيها ان غون ايفور صغير، ولكن شي حاجه اللي لذيذه بزاف. هكا اللي جاكم غير ان بتي كرو هكا في الدار، بغيتو تاخذوا شي بسكوي ولا شي حاجه، جو بريفير هكا دي بتي بان شوكولا هكا صغيورين. المهم نتوما بيان سور غادي ديروا لا طاي اللي بغيتو. انا كيعجبوني هكا صغيورين حلوين، وكناخذ هكا وحده مع قهوه ولا اتاي ولا فاش كيجيني هكا الجو وصافي. دونك دابا درت الغدا ديالي طيب، كوزينه مجموعه مازال لي غير نشفات، ما غاديش نشوف دابا باسكو عييت. غادي نمشيو نتهلاو شي شويه في لابو ديالنا. دونك غادي نمشي نشوف ندير شي ماسك. يلا نتلاقاو في الدوش. غندير هاد الماسك هذا نوريه لكم. انا غندير هذا ديال غارني، هذا للترطيب، فريمون للترطيب باسكو كاينين بزاف ديال الانواع. الوغ هذا ديال الرمان نورمالمون هذا سي لو بلو هيدراتون فيهم. درت لاستيك ديالي نجمع هادشي هكاكا، فوالا كيجي على هاد الشكل هذا. صراحه اون فوا دخلت الشميشه لابو ديالي سا ساميليور دو بلوس ان بلوس. انا فرحانه. بارد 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 بارد. اي بارد. دونك كتلصقوه وكتحيدوا هاد لو ماسك اللي من الفوق، هاد البلو. اي فوالا. دونك غادي نبقى بيه هكا واحد 15 دقيقه، غنمشي نتفرج واحد المسلسل تركي. شو كي كنهضر هاد المسلسل تركي بلاتي تا نحيد الماسك ونهضر لكم عليه ونقول لكم انا واحد متبع. دونك غسل يديداتي ونتلاقاكم مورا الماسك. طالع. حيدت لو ماسك، وهذاك لا كريم اللي كتبقاو لي داك لو ليكيد ديال لو ماسك كدوزو على وجهكم كامل حتى لابو ديالكم كتابسوربي داك لو ليكيد بحال اون كريم هيدراتون. دونك هي اللي كتكون بحال لا كريم ديالكم من بعد لو ماسك. فوالا فريمون زوين هذا الماسك هذا، كيعطي شويه ديال النضاره للوجه ديالكم. مي ابار سا صراحه لا كاليتي ديال لابو ديالي غادا وكتحسن بشويه بشويه. لا بيريود سالات وداك البرد، فريمون البرد اللي كان في مكناس حتى هو صراحه تهدنا هاد لا سيمين. بدات الشميشه صراحه عندنا هاد الايام هادي. جو ميرسي.
وصافي. الوغ بالنسبه للمسلسل اللي متبعه، الوغ غادي نمشيو بعدا لا كويسين. وجدوا لينا واحد 3 1. قلت لكم ما عرفتش شنو جاني عليها، ما عارفين قلتها واش هنايا في انستغرام ولا sur ايش نطفي الفران باسكو الغدا يكون طاب sur يوتيوب. 3 1 صراحه ولات واعره عندي. انا من عشاق الكابوتشينو، وقليل في لي كابوتشينو اللي كيكونوا هنايا في المغرب اللي كيعجبوني بزاف. وهاد 3 1 جاتني بحال شويه كابوتشينو. دونك غادي نوجدوا 3 1. ناخذ كان شي كرواسون وحيده ولا جوج غير باش نهرسها بهم بالجوع، باسكو ما غاديش نتغدى دابا. وقلت لكم باسكو ما غاديش نتغدى دابا، غنتسنى المسيو تيجي ان شاء الله باش نتغداو اونصامبل. غير كيسيون باش نهرس هكا الجوع ونمشي نتفرج وانا كنقشقش شي حاجه زوينه نقشقش. الوغ بوغ لي بيرسون اللي ما عرفوش شنو هي 3 1، ها هي هذه ديال نيسكافي سميتها 3 1 جونغ فيها الحليب والسكر والقهوه سي جو بو ترونب با وصافي. المهم انا كنزيد عليها صراحه شويه ديال الحليب باش كتجيني هكا شويه لذيذه. من احسن اللحظات عندي هو هاد اللحظه هكا شي كويشه انتظام ولا شي حاجه سخيخه ونتفرج. دونك انا نتفرج في المسلسل ديالي